هذا سيدي شي راجل كيخاف من مراتو بزاف، داك مراتو فيما كيطلع ليها الدم كتفرشخو. واحد النهار سيدي خرج ليها من الدار وما رجعش، عيات ما تقلب عليه ولا لقاتو. هو خوا البلاد مشى لواحد المدينة بعيدة باش ما تلقاش، ايوا بقى عايش فيها مده تما، ايوا ربى اللحية ولا فيها فقيه، بدا كيصلي بالناس. ايوا شي واحد اسيدي شافو تما كيعرفو من قديم ومشى قالها لمراتو، ومراتو تبعاتو حتى لتماك. واحد النهار كيصلي بالناس هو سجد، ومن هز راسو لقاها واقفة له في الباب، ولا سجد وما هزش راسو. ايوا دوز مده في السجدة، بقاو عليه الناس سبحان الله الفقيه وسبحان الله الفقيه. قال لهم اش من سبحان الله؟ والله العظيم الا هي اللي واقفة بالله. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا.